ايه صباع الكفته ده كاوتش. عيب قوي لما مطعم كبير زي بهية يحط لك السعر في الاعلان شيء، ولما تروح تطلب على ارض الواقع يلاقي شيء تاني خالص. يعني سندوتش الطرب، بصوا الصوره اللي انا حاطها لكم ب 55 جنيه، بص محاسبيني على السندوتش بكام؟ 62 جنيه. فبقول له، يقول لي لا ما الحاجه اللي هنا غير اللي هنا. يعني ايه اللي هنا غير اللي هنا؟ انتوا يعني بتستهبلونا مثلا؟ عيب. المهم هم عاملين 6 سندوتشات، كبده، سجق، كفته، طرب، شيش، ايه كمان، 6 سندوتشات. فاحنا قلنا هنطلب، انا طلبت منهم 3. تمام. طلبت واحد طرب، واحد لحمه. اللحمه ده اللي سعره انا ايه ده؟ ايه العيش بقى ده؟ ايه العيش؟ تعالى بس، لا ما تبعدليش، تعالى يا مصور. ايه العيش ده؟ ايه ده؟ مش طبيعي خالص خالص خالص. هو ده الطرب؟ ده طرب ولا اللحمه؟ ده الطرب، يعني دي طربايه المفروض اهي، وهم قاسمينها لي ب 62 جنيه. ما عرفتكش انا كده، استغفر الله العظيم يا رب. العيش مش صابح، بص العيش مش صابح خالص. ده اللحمه او الكباب، حاطط لك طحينه وبقدونس. هو العيش لو صالح كان هيبقى فعلا السندوتش محترم، بس انا مش هاكل عيش بالمنظر ده. وده الكفته، صباعين كفته كويسين الى حد ما. بس ايه حوار الطرب ده اللي هو طربايه ورحت قاسمها لي؟ يعني انا كده ايه يعني؟ بتضحك عليا يا دنيا؟ ايه وراكيش غيري ولا ايه؟ تعالى ندوق الطرب. انا هدوق الطرب لوحده، انا مش هاكل سندوتشات بالمنظر العيش ده، انا مش هاكل سندوتشات. فنقول بسم الله، وهقول دي اجمل لحظه بحبها مع اني متضرر يعني. ايه ده يا جدعان؟ ده مش طرب، اللحمه ما بتتقطعش. ايه يا جماعه؟ ده اللي ب 62 اللي عاملين قلق عليه. تعال ندوق الكفته، تعالى بس تعالى. مع ان يعني المفروض بهية ده بتاع مشويات صرف يعني. ايه ده صباع الكفته ده؟ ايه ده؟ ايه صباع الكفته ده كاوتش. يا جماعه ده في ايه؟ ايه يا جدعان؟ ده المحلات الصغيره اللي كشاك بتعمل سندوتشات كفته وحواوشي على ابوه. ايه ده؟ ايه المنظر ده؟ في حاجه بتشد. انا اللي انا اعرفه ان انت بتحط الكفته المفروض تدوب. بص، لا الطرب برضه نفس الكلام جامد. فهو واضح ان هي يعني تتبيله الكفته او لحمه الكفته بس حاطين عليها المنديل. بس بص منديل الطرب، تعالى كده بص كده بامانه، ده منديل طرب، ده منديل، دي جلده يا جماعه مش منديل، ده مش منديل خالص. انت جايب لي طربايه وقاسمها لي نصين وتقول لي ده طرب؟ والله العظيم عيب. اقسم بالله انا اول مره اجرب بهية واخر مره. العيش مبدئيا 0 من 10. تعال نشوف اللحمه. ده سندوتش اللحمه ب 55، فانا قلت 55 ده حلو جدا اهي. لا حلوه علشان انت بتحبها محروقه. اللحمه حلوه، انا بحب الجلده المحروقه دي، الدهنه المحروقه. لا حلو، احسن حاجه فيهم اللحمه. تعالى كده نشوف بالقطعه. بص هي بتشد برضو. ايه ده؟ ايه ده؟ في ايه؟ تحديني؟ ما حدش تحداني. ايه ده؟ ايه الجوده دي؟ ايه يا جماعه؟ اقسم بالله انا من ساعه ما بدات البيدج عمري ما شفت كده في حياتي. والله العظيم ب 55 جنيه خساره الفلوس اللي اتدفعت. والله العظيم اول مره في حياتي ادفع حاجه وابقى متضايق كده. بص المنظر كده، تعالى يا مصور. ايه ده المنظر ده؟ بص الكفته، ده لون كفته بامانه بذمتك، وده لون كفته. ايه ده؟ والطرب، بص الطرب، الجوده العيش مش حلوه، الاكل مش افضل حاجه او مش احسن حاجه. يعني ايه تجيب لي طربايه تقطعها لي بالنص والطربايه مش حلوه؟ انت يعني مثلا مش من حلاوه الطرب قوي فانت قطعها لي بالنص يعني عشان استطعم؟ لا مش حلو خالص. بص لما بردت، تعالى كده مصور، بص لما بردت مش حلوه. فين المنديل؟
ده مش منديل، ده مش منديل، دي جلده. انا متضايق، انا زعلان بجد، لان انا دايما كنت اسمع عن بهيه ده صرح عظيم، والله فعلا اول مره اجربه، ده فرع الحصري. لا تجربه مش حلوه، وتحط لي سعر في الاعلان 55 اروح اجيب الاقي 62. فانت بتضحك على مين؟ بتضحك على العميل. انا مش هاجي لك تاني، انا كعميل مش جاي تاني. فدي تجربتي مع بهيه السندوتشات والعرض اللي هم عاملينه. شفت الصور بتاعت الاعلان غير الحقيقه خالص. دي كانت تجربتي، عايز تروح جرب روح، مش عايز انت حر، دي تجربتي الشخصيه. اشوفكم فيديو جديد، كان معاكم حسام حسن، السلام عليكم.